السلام عليكم. مرحبا بكم في هذا لا فيديو اللي غادي نبداو فيها البريباراسيون بور الناس ديال بيوف. مزيان. اول درس عندكم في المقرر هو لا كونسوماسيون دو لا ماتيير اورغانيك اي فلو دينيرجي. مزيان. دونك انت اشنو خاصك تعرف كتلميذ في البكالوريا؟ اول حاجه خاصك تعرف هي هذا العنوان، خاصك تفهمو مزيان، الله يرضي عليك. مزيان. دونك شنو غنديرو في هذا الدرس؟ غنديرو لا كونسوماسيون ديال اش؟ ديال لا ماتيير اورغانيك. دونك انت خاصك تكون عارف اشنا هي لا ماتيير اورغانيك. مزيان. رد معايا البال. شنو هي لا ماتيير اورغانيك؟ شاك ماتيير كونتيان كربون هيدروجين اكسجين كتسمى ماتيير اورغانيك. اي ماده فيها الكربون الهيدروجين الاكسجين سميتها ماتيير اورغانيك. مزيان. انت قريتي ثلاثه الانواع ديال لي ماتيير اورغانيك سيزيام. مزيان. قريتي ثلاثه الانواع. اشنا هما ثلاثه الانواع؟ قريتي لي غليسيد لي ليبيد لي بروتيين. في البكالوريا قالوا لك نسى شي حاجه سميتها لي ليبيد اي لي بروتيين، غتقرا غير لي غليسيد وماشي كاع لي غليسيد، غليسيد واحد سميتو الجليكوز، وهاد الجليكوز الصيغه ديالو هي سي 6 اش 12 او 6. مزيان. دونك غادي نعاود. رد معايا البال. لا ماتيير اورغانيك شاك ماتيير كونتيان كربون هيدروجين اكسجين. لا ماتيير اورغانيك اللي غادي نستعملو في هذا الكور هي سي 6 اش 12 او 6. مزيان. فلو بالعربيه هي تدفق. دونك نقدروا نعوضوا هاد الفلو هادي ببرودكسيون. دونك عندي هنا برودكسيون، نقدروا نعوضوها برودكسيون. لينيرجي قالوا لي بان لينيرجي هي واحد الموليكول سميتها ا تي بي. حنا غنشوفوا شنو هي هاد ا تي بي. رد معايا البال اشنو غادي نديرو في هاد الدرس. في هاد الدرس غنشوفوا كيفاش كنديروا لا كونسوماسيون دو لا ماتيير اورغانيك اللي هي سي 6 اش 12 او 6. بوركوا؟ pour la production d'ATP. اوكي يا استاذ، رد معايا البال، الله يرضي عليك ولدي، باش تمشي مزيان وتفهم هاد الدرس مزيان. راه بسيط وعندكم في الامتحان الوطني. حنا غادي نديرو لا كونسوماسيون ديال سي 6 اش 12 او 6 بور لا برودكسيون ديال لا تي بي. استاذ انا ما عرفتش لا تي بي. ا تي بي فيها ثلاثه ديال لي شيفر. ا تي بي. ا كتعني ادينوزين، تي كتعني تخي بمعنى ثلاثي، بي كتعني فوسفات. دونك ا تي بي هي واحد الجزيئه ادينوزين دايره بحال هكذا فيها ثلاثه ديال لي فوسفات، ادينوزين تري فوسفات. مزيان. استاذ فين هي الانرجي اللي دايرين لينا حنا في العنوان؟ فين هي الانرجي في هذا الادينوزين؟ الانرجي في الادينوزين تتكون ما بين لي ليزون اللي كيجمعوا الفوسفات مع الادينوزين. دونك رد معايا البال. ا تي بي هي واحد الموليكول سميتها ادينوزين لاصقين فيها ثلاثه ديال لي فوسفات بواسطه هذيك الانرجي. الانرجي هي الكولا ديال الدرس، كتلصق الفوسفات على الادينوزين. دونك انا شنو غندير في هاد الدرس؟ غندير لا كونسوماسيون ديال سي 6 اش 12 او 6 بوغ لا برودكسيون ديالاش ديال واحد الموليكول كتخزن الطاقه، كتخزن الانرجي. دونك نتمنى يكون باين الهدف من الدرس. كيفاش كنحصل على الا تي بي؟ رد معايا البال. مادام عندي ادينوزين فيها ثلاثه ديال لي فوسفات، دونك تقدر تكون عندي واحد ادينوزين فيها غير جوج ديال لي فوسفات. هذيك الادينوزين اللي فيها غير جوج ديال لي فوسفات دايره بحال هكذا. مزيان. دونك حتى هنا كاينه واحد الانرجي. رد معايا البال. اش خاصني؟ هاد الموليكول هادي بعدا سميتها ا دي بي، ادينوزين 2 فوسفات. مزيان. اش خاصني باش ندوز من هاد لادينوزين 2 فوسفات لهاد لادينوزين 3 فوسفات؟ خاصني واحد الموليكول ديالاش ديال الفوسفات. دونك هنا خاصني نزيد فوسفات وخاصني نزيد انرجي. دونك كيفاش كنحصل على لا تي بي؟ لا تي بي كنحصل عليها انطلاقا من ادينوزين 2 فوسفات بلس بي، هذه كنسموها بي اي بلس انرجي. هاد ليكواسيون من هنا حتى لهنا كتسمى لا فوسفوريلاسيون دا دي بي. هادشي ان شاء الله غادي نشوفوه في لي زيتاب ديال الكور ان شاء الله. دونك رد معايا البال، رد معايا البال مزيان. نعاود لك هادشي باش تمشي معايا دقه دقه. دونك حنا شنو غنديرو في الكور ديالنا؟ غنديرو لا كونسوماسيون ديالاش ديال سي 6 اش 12 او 6 بوركوا؟ بور لا برودكسيون دينيرجي. اشنا هي الانرجي؟ هي لا تي بي. كيفاش كنحصل عليها؟ انطلاقا من لا فوسفوريلاسيون دا دي بي. هاد التفاعل سميتو فوسفوريلاسيون دا دي بي. ا دي بي بلس بي اي بلس انرجي كي نو دون ا تي بي.
مزيان. دونك نتمنى تكون واضحه. السؤال المطروح هو شكون غادي يدير، السؤال المطروح هو شكون غادي يدير لا كونسوماسيون ديال C6H12O6 pour la production d'énergie. Pour la production d'énergie. اللي غادي يدير لا كونسوماسيون ديال C6H12O6 pour la production ديال الانرجي هو لا سيلول. دونك انا وجدت لكم هنا الرسم ديال لا سيلول، خاصكم تكونوا ديجا عارفينو اشنا هي لا سيلول. هي هذه مناش كتكون من ممبران بلازميك كلنا كنعرفوه، كتكون من نوايو ها هو تيكون الوسط، كتكون من اليالوبلازم. شنو هو اليالوبلازم؟ اليالوبلازم هو هذا لو ميليو هذا الابيض، هذا الخاوي هذا اللي ما فيش لي زورغانيت سيلولير. متفقين؟ هذا الميليو الخاوي سميتو اورغانيت سيلولير، هذا كامل سميتو عفوا ايالوبلازم. مزيان. وكاين واحد لورغانيت سيلولير مهم في هذا الدرس سميتو ميتوكوندري. مزيان. زائد لي زورغانيت سيلولير هما هاد النقيطات اللي درت انايا. مزيان. السيتوبلازم راه هو لي زورغانيت سيلولير بليس ليالوبلازم. نتمنى تكون الفكره واضحه. دونك هاد لا سيلول هي اللي غدير لا كونسوماسيون ديال ديال C6H12O6 pour la production d'énergie. مزيان. دونك هاد لا سيلول لي ميليو اللي ممكن تكون فيها في العالم كامل، شحال من ميليو كاينين جوج. كاين يا اما ميليو فيه الاكسجين يا اما ميليو ما فيش الاكسجين. دونك الدرس ديالي انا الله يرضي عليك هو غنشد هاد لا سيلول هادي غنحطها في واحد الميليو فيه الاكسجين كيتسمى ميليو ايروبي، ايروبي. متفقين؟ دونك شنو غنكتب هنا؟ ميليو ايروبيك. دونك غنكتب هنا ميليو ايروبيك. دونك لو ميليو ايروبيك هو واحد الميليو فيه الاكسجين، وميليو انايروبيك هو واحد الميليو ما فيش الاكسجين. دونك هاد لا سيلول هادي غنشدها غنحطها في واحد الميليو فيه الاكسجين وغنحط ليها C6 عفوا غنحط ليها C6H12O6. مزيان. وغنحطها في هذا الميليو غدير واحد الفينومين سميتها لا ريسبيراسيون سيلولير. الا كان عندي ميليو ايروبيك وحطيت C6H12O6 لا سيلول غدير واحد ظاهره او واحد الفينومين سميتها لا ريسبيراسيون سيلولير. دونك متفقين؟ رد معايا البال الله يرضي عليك. دونك هنا غتكون عندي لا ريسبيراسيون سيلولير، ها هي لا respiration سيلولير. مزيان. دونك هنا غتكون عندي لا ريسبيراسيون. مزيان. هنا الا حطيت C6H12O6 وحطيت لا سيلول وما كاينش الاكسجين غدير واحد الفينومين سميتها لا فيرمونطاسيون. متفقين؟ دونك لا فيرمونطاسيون سيلولير. دونك هنا غنديرو لا fermentation cellulaire. مزيان. دونك هذا هو لو كور اللي غادي نقراو ان شاء الله. دونك هنا كاينه ماشي مزيان. دونك لو كور انا شنو مطلوب مني نعرف لي زيتاب ديال لا ريسبيراسيون، لي زيتاب ديال لا فيرمونطاسيون. هذه انتروداكسيون بسيطه على لو كور اللي غادي نقراو ان شاء الله. الدراري نتمنى من الله تكونوا مستمرين في الدراسه ديالكم وفي القرايه ديالكم ان شاء الله. كنواعدكم انه شاك جو غادي نبقى نحط ان شاء الله فيديو في هذا الشيء ديال لا ريسبيراسيون افيك دي زيكزام ناسيونو. غادي نخدموا ان شاء الله مزيان، غادي نبريباريو مزيان، غادي نديروا الجهد ديالنا ان شاء الله في جميع مواقع التواصل الاجتماعي، سواء على اليوتيوب سواء على الفيسبوك سواء على الواتساب. نتمنى من الله تكونوا غير مستمرين وتكون عندكم واحد الموتيفاسيون زوينه، لانه الامتحان الوطني ماشي غادي نقول لك في المتناول ولكن الدروس في المتناول. انت خاصك تخدم على راسك مزيان وربي راه غادي يوفقك. بون كوراج، تحياتي ليك، نتمنى من الله يوفقكم جميعا. دونك هذه كانت واحد الانتروداكسيون بسيطه، حاولت غير نقول لك اشنو غادي نقراو، وان شاء الله راه غدا ان شاء الله غادي نحط لكم فيديو اخر ونبداو في لي زيتاب ديال لا ريسبيراسيون. بون كوراج اوليداتي وتبارك الله عليكم.